الرحيم قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح إنه عمل غير صالح ولا تسأل غير صالح صالح فلا تسألني ما ليس ولا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك أعوذ بك إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من معك وعلى أمم من معك وعلى أمم من معك أمم من معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم ثم يمسهم منا عذاب أليم ثم يمسهم منا عذاب أليم